Bon, c'est vrai que le cinéma صرا ما صرا ما يصرا. السينما هذه qui date depuis من الاستعمار وقت فرنسا. دوكا donc c'est السينما اللي عندها تاريخ ومنا. لا normalement les salles هادوما تاع les cinémas كاع خلاص كاع هما ينحوهم كاع parce que ما عندناش خلاص راح الثقافه راحوا بكري. السينما تاع الجزائر اسمحوا لي لا. Je suis dans le cinéma, mais je vois pas beaucoup de films. Parce que je suis tout le temps dehors. تحبي دير style ديالك شغل تخرج وين كاين فوضى. ماشي وين كاين فوضى، شغل نخرج وين كاين الحياة. اكسيون. نشوف انا كاع les genres تاع les films, aventure, action. سينما بدراهم. حاولوا تفهموا من الشعب هذا واش يخصو ثانية. انا des fois نمشي في الليل نشوف الضو شاعل، نكون مع الدراري وقابض المراكه، نقول لها كون غير جات دارنا كيما هذه على ما تكونش عندي. خيال شباب كون نقول لك بدأ تضحك عليا. La place تاع الليل زي العجب ولا عجايب.